قدرة الله ويا صبر الشجاع، ويا صملة الصامل اللي ما ضجر. الذيب ما تعوي عواه الطباع، والليل ما له نديمة إلا القمر، والوقت لا راح ما والله يباع، يفنى ونفنى ولله الأمر. الأرض هذه يعيش بها الرعاع، ويعيش فيها الوضيع بلا قدر، ويعيش فيها البنادم في صراع، في كل يومين مهدي منتظر حسب المزاج وتقلاب الطباع، بالثانية والدقيقة والشهر. الناس وجهين، ذو وجه وقناع، متقوقعة بالحياة وبالعمر، اللي يحب العلو والارتفاع، واللي يحب الوطاء وضعها خطر، على الصعيد المحلي باقتناع، أما تنوش السماء ولا انحدر. حنا رقينا على هام الرفاع، نختال بين السحايب والمطر، من عذرنا ما نحب الانصياع، دون الكرامة ترى ما بها عذر، نقدر الطيب اللي بكل قاع، قدره عزيز وقارها في الصدر، ونصبر النفس قدر المستطاع، والحمد لله بعيدين النظر. على الخوي ما نرد الصاع صاع، من يفعل الطيب يرمي بها بحر، صدورنا ما نضيقها بساع، راهين ما هو بينقصنا صبر، من كثر ما هي مشاعرنا اجياع، تتساقط اوراقها مثل الشجر، قلوبنا دون لحظات الوداع، زجاجة ليتها ما تنكسر، العمر ندرى عليها من الضياع، ايامنا طيش والدنيا ممر، الله وهبنا من الدنيا متاع، فليقصر شيء من القدر.